سلام الله. كدير بخير؟ اخويا بخير. ولاش عطاوك في هذا الخير هذا؟ 360. 360,000. اش مسؤولة هذه؟ هذا ابو منيار. بومنيار. اييه. السلام عليكم، مباشرة من السوق الخميس هو أولاد تيما، إقليم تارودانت. التاريخ ديال اليوم 9 شهر 11 2023. اليوم حنا كنتواجدوا في السوق الأسبوعي الخميس. انا كنتواجدوا في الرحبة ديال البقر. انا كنتواجدوا في الرحبة ديال البقر. نعطيكم ان شاء الله الأثمنة ديال العجولة والبقرة الحلابية والعجل السمين. بالنسبة للثمن تاع هادو بثلاثة، الثمن تاعهم اللي كيقولوا هو 300,000 ب3.5 مليون، يعني تقريبا 100,000 لكل عجل. اللهم بارك، تبارك الله تبارك الله. هاد العجولة حتى هما بثلاثة، الثمن تاعو ب1,076,000 ريال، 1,076,000 بثلاثة. اللهم بارك تبارك الله. 276,000، 1,076,000 ريال. اللهم بارك. هذا الخير هذا كيتواجد في السوق ديال الخميس هو أولاد تيما، اقليم تارودانت. بالنسبة للثمن تاع هاد العجول هادو، اللهم بارك، 145,000 ريال للواحد. اللهم بارك. انتم كيف ما كتشوفوا تبارك الله. ودائما هذا الخير هذا كيتواجد في السوق ديال هواره الخميس 44. اللهم بارك تبارك الله. هاد العجول جينا تلاقيناهم تباعوا، الثمن باش مشاو 178,000. اللهم بارك. انتم كيف ما كتشوفوا تبارك الله، 178,000 ريال. كيتخلصوا ليه، ها هما الثمن سمعتوه والسلعه شتوها، والله يسخر لمولاها يا ربي. اللهم بارك. دعوا مع هذا السيد، راه اللي داهم راه من اطيب خلق الله في السوق، الله يعمرها دار. 178,000 ريال للواحد. الخير هذا اللهم بارك، عجولة تبارك الله، الثمن تاعو 150,000 ريال. اللهم بارك. الثمن تاعو 145,000 ريال، 7500. بالنسبة للثمن تاع هادو 400 قل 300 درهم. اللهم بارك. 2 الملايين قل 6000 ريال. اللهم بارك. كيف ما كتشوفوا السلعة، اللهم بارك، 2 الملايين قل 6000 ريال. اللهم بارك. شحال بالالف تقريبا؟ اللي عارف شحال من الف يقول لينا. وهذا الخير هذا كما العادة، هذا الخير 374,000 ريال، 374,000 عجل عجله. اللهم بارك. انتم كما كتشوفوا تبارك الله، السلعة هي هذه، والثمن راك سمعتوه 340,000. بالنسبة للثمن تاع هذا الخير هذا 1.5 مليون، 250,000 ريال. اللهم بارك تبارك الله تبارك الله، 1,050,000. وبالنسبة لهذا الخير هذا 1,026,000 ريال، 226,000. اللهم بارك، 1,026,000. اللهم بارك. الخير تبارك الله اليوم في السوق تبارك الله السلعة موجودة، والأثمنة كتختلف على كل عجل وعجلة وبقرة حلابية. أما هذا الخير 1,026,000 ريال. أنتم كيف ما كتشوفوا تبارك الله السلعة موجودة، العجولة اللهم بارك. بالنسبة لجوج بقرات اللهم بارك، هما بقرات تبارك الله، الثمن باش تباعوا هادو 440,000، 2,040,000. اللهم بارك تبارك الله تبارك الله تبارك الله. سلام الله. كدير بخير؟ اخويا بخير. ولاش عطاوك في هذا الخير هذا؟ 360. 360,000. اش مسؤولة هذه؟ هذا ابو منيار. بومنيار. اييه. المليح السيد. والمليح. وشحال العمر ديالو؟ باقي سنة الحليب. سنة الحليب ولد العام، فايت العام شوية واحد شوية. حنا غير شاريين، المهم شهر ما عرفناش شحال. سنة جوهر. اللهم بارك. مليح. المليح فيها السيد ماشي منها الطرا ديال العجل دايرة. العجل من 11، شوف العجل من اللور، شوف العجل من اللور. كاين المليح السيد، عشق تعشق. الثمن؟ طبعا سيدي بهنا. 360، 360. هادشي اللي قال لك هاد السيد هو اللي كاين. 300. 360 العجل. السلام عليكم، مرحبا بك في سوق الخميس اليوم. خير اخويا، الله يحفظك. البلاد منين؟ انا شيطني. شيدوي، مرحبا. هذا الخير هذا؟ شيطني هذاك شيطني. هذا الخير تالاش؟ هذا 560. 560000. ما كيبغوا دابا الجزاره ديال الباين ديال اللحم. وما ما فيهم اللحم، ما فيهم بالنسبة الشحمة. للعجل اليوم تقريبا شحال خاطر الثمن تقريبا العجل؟ عطيها تقريبا 1500. 75 لفوق. حاجة زوينة كاع، اكثر كاع 75 درهم باش. بالنسبة للناس اللي كيقول لك علاش هاد العجوله كيخبوا لهم عينيهم وكيديروا لهم هذا الخيش هذا، بالنسبة للعجل اللي كيخبوا ليه عينيه اما كيكون داصر ومولا فاش كيربطو كيبغي يلقى في بلاصتو، يعني خصو يدير ليه هذا الخيش.